السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ سورہ جمعہ پڑھنے کے کیا کیا فائدے ہیں۔ ہر انسان چاہتا ہے کہ اسے سکون حاصل ہو، ہر انسان چاہتا ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ دوستو، قرآن مقدس ایسی بابرکت کتاب ہے کہ جس کا پڑھنا، دیکھنا، سننا سب عبادت ہے۔ قرآن پاک کی برکت سے اللہ پاک انسان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرماتا ہے۔ قرآن پاک کی پڑھنے کی برکت سے انسان کافی پریشانیوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ سورہ جمعہ دوستو بہت ہی بابرکت سورہ ہے، لیکن کچھ لوگ سورہ جمعہ کو جمعہ کے روز پڑھنا ہی بہتر سمجھتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس مقدس سورت کو آپ کسی بھی روز پڑھ یا سن سکتے ہیں۔ دوستو، سورہ جمعہ اگر آپ لوگوں نے پڑھنے کا معمول بنا لیا، عادت بنا لی، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کی کافی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ جو شخص بھی سورہ جمعہ کو پڑھنے کی عادت بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اسے بے پناہ ثواب عطا فرماتا ہے اور اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور جس سے اللہ رب العزت راضی ہو جاتا ہے اس کی تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو تو اسے چاہیے کہ روزانہ سورہ جمعہ کو رات کے وقت پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ عز و جل وہ تمام پریشانیوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ دوستو، اس بابرکت سورت کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اگر میاں بیوی کے درمیان نا اتفاقی ہو تو دونوں میں سے کسی ایک کو چاہیے کہ جمعہ کے روز فجر کی نماز پڑھ کر سورہ جمعہ پڑھ لے، 11 مرتبہ سورہ جمعہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرے۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک قرآن پاک کی اس بابرکت سورت کی برکت سے دونوں میں محبت پیدا فرما دے گا۔ آئیے دوستو اسی بابرکت سورت کو سن لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين، قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة
من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم
آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.